ابعث لي تصاورها، ابعث لي تصاورها. شكون؟ السيد هو مشوكي وشوكاني معاه انا. علاش واش كاين؟ يا ودي حاب نسمعك جديد. راك t'imaginer انت عندك طوموبيل، طوموبيلتك راك تكونيكتي تصيبها في Marketplace يبيع فيها السيد وداير ال numéro تاعو كاع، ومن بعد كي تعيط للسيد زيد normal mythomane. ولا. يكذب ومأمن بالكذبه ديالو وانت يتلفها لك. اسمع هذه خاطر، اسمع. السلام عليكم خويا. هذه الاخر اواخر هذه. اللي عيطت لك الصباح على Q3. على بالي خويا، على بالي يا خو، كان وصلت بعت لا ربحها خويا. يحلف. تباعت ولا غير تباعت؟ هي تاع السيد اللي تاع عيط السيد له. اللي عيط كان له. يدور هكذا في les réseaux sociaux حتى لقى الطوموبيل تاعو في تتباع à l'aise و normal وعيط له. دوك نهضروا عليه. نسقسيك برك، les photos منين جبتهم les photos تاعها؟ كيفاش الفوتو تاعها؟ Parce que هذيك الطوموبيل تاعي ال Q3. Q3 هذيك تاعك؟ انا عماه. الله يبارك. الله يبارك، الله يبارك، مريض هذا سي، ها هو سيدي mythomane هذا ما اسمع. بعتيهم لي حبيبي، بعتيهم لي. شكون اللي بعتهم لك؟ يا خويا ما نقدرش نقول لك العسل. كيف حط طوموبيلتي للبيع وكلش صورة. وتريتي مع الناس تقول لي ما نقولكش الاسم. سي جايب تصورها مصورها. غير كملوا l'appel. قال لك غير كمل l'appel supprima، طفى تليفونه من ال choc، supprima قاعد تصور Marketplace، mais heureusement صاحب السيارة دار des captures قبل ما يعيط للسيد. هنا الاجراء وشنو هو l'équipe؟ لازم يشكي directement la police، même supprima تصاور، même نحاها، بصح لازم يشكي parce que طوموبيلتك هاك الدور تلقاها يبيعوا فيها، تسمى ب matricule تاعك، كاش ما يصرى، كاش ما ياغريسيو واحد، يغريسيوه في الطريق ولا كاش ما يديروا، انت تحمل المسؤوليه، matricule على اسمك. هنايا لازم ما يسكت لهمش هذوما، على بالك. Supprima قال لك. Imagine ديدو كش ما واحد قال له ارواح نبيعوا لك، خبطوه في دراهم. Imagine. باش يروح يشكي، يروح انا يشكي قال لي بالتصاور صاحب تاع السيارة الطوموبيل. قال لي دايرها من اجل الفراشات باش يعيطوا له الفراشات ولا ما فهمتش انا. هذا لازم يشكي به. هذا سوا يشكي به سوا السيد مريض ما mythomane. يهمناش حنا. يامن حنا ما يهمناش مريض ولا ماشي مريض، المهم لازم يشكي باش يحمي روحه، بالك راهو دير déjà جرائم ولا راح يدير بها كاش جريمه. C'est illogique بصح. ارواح انت وتبع ولا شوف شو صار. انت لو كان زعما نحكيها لك هكذا بلا ما سمعت والله ما ال vocal نمنا. تاع مني. نقول بالكم يقصروا. انا كي حكى لي ما اماش كي يسمع لي ال vocal وباو يبعث لي في les captures باش. قولوا لنا في les commentaires. كارثة. ما كاين كاسره هكذا الواحد. مادام كان هاد ال cas يكونوا des pires غير بعثوا لنا. وما تخافوش، ما تخلوهمش هادو زعما يسوبريمي، c'est bon، c'est bon.